سمعنا كيف جديد بسوريا. اليوم عبارة عن بطولة. شو هو؟ الطيارة اللي قلت لي بتمسكه من دنب وبتربطه من الطيارة. قلت والله شايف واحد. شوف شوف، ها وين؟ خلص شفتوا؟ عم يتسرع بالضرب. بابا هلا في حدا بسوريا في قوي اكثر منك، ولا هن بيجيبوا عصافير اكثر منك حسب المنطقة؟ هن اليوم بيلعبوا بطولة محلية. إيه؟ تصفيات، يعني مو النهائي، هذا قبل. كسرت ما طلعت. طب تخيل بيعطوك من دور طلقة. لا. ها؟ بيعطوك. ما بيعطوه؟ ما بيسمحوا. فقط المشتركين. أنا مستحيل أقدر أقوس بهذول، قريب تطيرني البارودة 10 كيلو متر لورا. حفت فيها وحدة خردقة. زي الخردق صغير كيف بتشوفه؟ مو ما بشوف، ما بتشوفه، بس مبين يبين انه خلص ضربتها وحدة هي فسختها بالنص، طارت شقفة منها. شوف. هاي شفت؟ يعني حف حف، يا اما الهواء، لا اما الهواء ما بيدفشها. هو اول ما يطلق علي فورا الرصاصة بتوصل له. ايه حرام، اوله يعطيني شي ضربين. بابا هذا الشركة النفسية.